شوف يا الحاج مو، شوف الغيام راه يفوت على تلمسان والنوم ما تصبش. ايه. الغرب هذا العام ما كان والو. إيه. راه ناشفة، الله يجيب واحد الساعة نتاع خير. امين امين. والله غيتنا وكل شيء راه يطيح في الشرق. إيه. الشرق راه هنا. إيه. الصحراء راه روات. واه واه واه. الحملة. إيه. ها هي النعامه وعين الصفراء، الثلج. الثلج. تخلط بالرمله. إيه. الخيرات. بصح الحاج بليس هذوك خوتنا هذوك. ايوا خوتنا حنا الديار كاع خوت ولا ماشي. ايه ماشي جنس واحد اخر. ايه. ايه بالمعنى حنا تاني الا ضرنا الجفاف ووصلنا لها. ايه. هما نعاود نمشوا عندهم وما يعاود يعطونا. بصح هم طاير راه في يرونا. 7 سنين الحاج مو. ايه ما يفوتوناش ما يفوتوناش. المهم الحاج بليس كي راه تطيح عندهم هذاك هو الصح، احنا معليش. احنا الله يغيثنا يا الحاج مو. امين. والحاج بليس نزيد لك حاجة. إيه. احنا ما عندناش الفلاحة هنا في الغرب. قالوا لك ايه معليش، احنا رحنا نجيبوا كل شيء من الهي من الصحراء. الغرب هو تاع الفلاحة السي محمد. ايه. نهضر معاك، الغرب هي المكلاسيه ال première تاع الفلاحة. سما درك على حسابك الشرق راهم يلعبوا في ال nationale deux ولا كيف؟ لا تا هما عندهم الخير، تا هما تجيهم عندهم الفلاحة وعندهم كل شيء. إيه. بصح حتى الغرب ما تسهلاش. ايه ما تقولش راهم في ال nationale une. الغرب ثاني كاين الخيرات يا ولد خالي. ايه. ها والله السبوله اللي يقول لك قد هاك. انا صراحة كي راهم خوتنا اللي عندهم هذاك هو الصح. هذا وانت ما عندك لا فلاحة لا والو، علاش ما تطلبش؟ ارواحي من عندك الحاج. ارواح جاي تحترقي منها. النهار منها، ارواحي منها. ارجعي لزها منها. يا قلت لك يا الحاج موا واش راه إيه. صاري في السطاد؟ إيه. واش تاع عنف؟ ايه. اش تاع عنف واش تاع مقايسه واش تاع ايه. راه صاري اللي ما راه صاري. الصب ليه؟ جايتك غريبة لزها لهيه. الصب. ايه علينا. يا ودي هذا العام كثرت بزاف. إيه. ها وصلت. انا نعرف، انا من بكري نتفرج، من بكري وهما هاكك. لا لا هذا العام إيه. كثر. غير يجي عند القول. ايه. يبقاو يسبوا له في امه. ياه. إيه. كل واحد امه عزيزه عليه، الله ينعل الشيطان. انت جاي تتفرج، جاي تتمتع. ياه. إيه. اتمتع واسكت. اتفرج. الحاج بليس. ايه الكره فيها الرابح وفيها الخاسر. انا تبان لي الحل الوحيد اللي يديروه امسي وخليه ويكلو، ما إيه. تدخلش ودن للسطاد، خليهم يلعبوا غير بيناتهم هلا. كلمة تيكو وساي. خاص يكون شوية نشاط ويكون شوية احترام النشاط تاع راه les فيه supporters. الطياحه، الحاج بليس راه فيه الطياحه. واه. هي بس سي. يريقلوهم من الاول. والحل انا نقولها لك، طحها هبره تبره من سوا، خليهم يلعبوا بلا شعب. ياك. وحتى نسقذوا هذا ودرك انا نمد انا message للسلطات المحلية هكذا باش يوضعوا حد لهذه التصرفات العشوائية وهذا العنف اللي راه في الملاعب وهذا الكلام الفاحش هذا. ترى هذا الكره هذه دروك ولينا نتفرجوها العائلات، الكبار، الصغار، النساء. اسيدي شوية احترام، ضربوا يد من حديد وخاص نديروا الاخر هذا الاجراء نتاع كل مواطن بكاميرا. اي راكم دائما في قناة الوطنية برنامج دوار، رانا عاد في منطقة عين فكرون حيرس. تسمى هذا العدد الثاني اللي درناه parce que لازم كان obligé باش نديروا زوج اعداد باش هكا الصوت تاع المواطن يزيد يوصل. على كل حال الصوت راه واصل، السلطات دليل على انها السلطات الحمد لله بذلت مجهود وراهي دارت اكثر بالك من 500 ساكن، ولكن الحصة تاع هاد الناس راهي 200 ساكن، وهنا عدد السكان 370، يعني غادي يمدوا 200 ويبقاو 170. problème لو كان غير مدوا واحد ال 280 ويبقاو 80 شوية لا باس، دوكا راهي سما la moitié، واش بقى على 300؟ ما بقى والو، ما بقى والو. المهم راكي قديمة هنا. أنا قديمة 47 سنة وأنا هنا، والراجل ميت عنده 27 سنة من حيث ميت، وعندي قطع ولاد. والله أنا فيا في القطرة، في الهم، في la misère. على بالك حكاية دخلتني اللازم، دخل لي كلش. على بالك ما 25 سنة في عمري، درك أنا في 70 سنة وأنا هنا في الحيرس. وتروح تشوف الدار كيفاه تقطر على الفراش، على الغطاء، على كلش. ما قدرتش يعني ما قصبه ما سختها تيرنيت. روح ندخلك، روح ندخلك للدار. ولا دوك نصورها الواحد. روح تشوف. ليه هذا دوك نصورها. شوف يعني انا في la misère كحل. شوف ولدي ولهيه فرد chambre ويعرفوا او في الحبس. ولادته دروكا كي يوصلوا الوقت هذا في البرد سديه من البيت باباه وتروح فرد chambre. ها هياك. احنا في الهم. فرد chambre. احنا في الهم صح. احنا انا عندي ولدي هي الدار رايبه عليه. كما قالت. صح. على بالك احنا في المدريه. خلاص المهم احنا رانا وصلناكم. بلغي رسالتك للسلطات. بغيت تشوف الدار هذيك تصوروها. لا هضري مع السلطات، مع رئيس الجمهورية، مع وزير الحكومة. لا كان يعني يدير مزية ينوضنا من البلاصة هذه. احنا عانينا عمرنا وانا نعاني 70 سنة وانا نعاني حتى لدروك بزاف. 54 45 45 وانا ساكنة هنا وانا نعاني. ولا نهار فوتيها ما كانش الراجل ميت وانا نعاني مع اليتامى. والله القطرة عليا، لا القرعة تاع الغاز نجيبها في يدي، لا الغاز لا الماء. هاي جارتي منا. حنا بعد نفس الشكل كيف ولا حنا كي بعضانا. هاي راني ساكنة هنا. بغيت نجيب الكارني تاعي تاع الراجل او ميت على بالي. لا هاي على كل حال ان شاء الله حنا نتمناو الخطوة تاعنا هذه اللي ما جا حتى مراسل الصحافة هنا ما جاوش، ملغيين والو. يجي البلاد والو، ملغيين، ما يجيوش الصحافة، ما يبغوش يهضروا معاك، ما يبغوش يهضروا. حنا نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، ما يبغوش يهضروا. وانا نغتنم الفرصة هنا ماشي باش ننتقم ولا، ولكن نقول لكم الحقيقة راهي في الميدان. انت كمراسل او كصحفي العمل تاعك انت ما يتبعش غير الوالي والانجازات، تبع المواطن اللي راه مغبون وكي يخدموا له هذاك هو الانجاز بحد ذاته. انا في بعض الاحيان يتقلقوا منا المراسلين او الصحفيين، يتقلقوا منا بزاف في البرنامج هذا، واش دار، وين قرا، وين هذه، نقلعوا كاع القراية ونهضروا في الميدان. الهضرة راهي في الميدان. انا مانيش هنا باش نعاتبكم، ولكن يحاسبكم التاريخ. الناس اللي ما خدمتش المواطن يحاسبها التاريخ. هذه الهضرة. C'est bon. حاجة كلمة الرئيس تبون. يا تبون لا كان تشوف لينا بابا خويا، حنا عانينا عمرنا، حنا نعاني ولا هنا في الحيرت هذا قطر علينا، الغاز ما كانش، الطريق ما كانش، l'électricité ناقص علينا. اني في الهم ولا misère. لا كان يدير ربي يعطينا السكنة ان شاء الله، نحوسوا على السكنة وهذا ما كان ان شاء الله. رانا في نفس المنطقة، منطقة حيرش. شتو كاين اللي راه بصحته وما قادش، يعني لا راه بصحته وديرة لاباس، ما عندوش كاع السكنة وراك لاباس. Problème السكن وزيد الصحة. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك؟ لاباس لاباس الحمد لله. احكي لنا ما هضرونا عليك، قال لك بدي راك. انا مريض، عندي زايد هنا في الدار هذا، عندي cœliaque، مرض السيلياك. من السيلياك دوكا حكمني تالي في الكبد، كومونداو عليا زراعة الكبد. حالتي لان هاك تشوف حابس، لا خدمة لا والو، بطاقة الشفاء ما عنديش، هذيك ما عنديش، الطريق تشوف فيها الطريق ما نقدرش نطلع عليها خلاص. كان ما نقدرش، كان ما نعيطش لواحد يجيب لي حاجة ما نهبطش. وزراعه كبد وين قالوا لك؟ في الترك ولا وين؟ قالوا لي لازم خارج الجزائر. الترك تدي غير الكبد. شحال قالوا لك؟ مليار وشحال؟ مليار و200. وشحال لميت؟ 100 200؟ ما لميت شوية سوارد، صحابين الفيسبوك كثر خيرهم الناس الكل عطاوني. هاني نجري ساعة راديوات ساعة طاير، ناكل بهم نشرب بهم، متكي في الدواوات ونشرب كل نهار راديو. خش للسبيطار كل من سمانه لسمانه، خش 15 يوم 20 يوم عاود نخرج. ما عندي الماء في كرشي، راكم تشوفوا كرشي مرتفع من فوقها، لا ماء لا هذيك لا هذيك. هاني نجري كش ما ينوب ربي، ساعة يبعثوني قسنطينة، ساعة نروح هكا ساعة نروح هكا. وكاين حل ولا ما كانش؟ عندي خويا راح يتبرع لي، لا حل ما سوارد ما كانش هنا في الجزائر ما كانش. راني نستنى قال لك يتبرع لك. كاين يتبرع لي خويا بعدا. خاصك انت الدراهم، خاصتها الدراهم، خاصتها الدراهم ما كانش. والناس عا يفكروا ما وقفوش معاك هنايا؟ إيه وقفوا معايا ومن بعد وقع فيها تشبيش هذاك، انا ما لاويتش جبت نقول لك الصح. نستناو في الطبيب يجي، راني نستنى في الطبيب. وان شاء الله ثاني يرحل لكم منا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله. غلبت ما كانش لي شكون يعمر لي الكاز، شكون ايه المعاناة تشوف معاناة. انا قرعة كاز ما نقدرش شكون يجيبها لي، قرعة كاز ما نقدرش شكون يجيبها لي. خويا خاوتي يخدموا عليا، يعطيو لي ناكل ولا يجيو يوقفوا لي يعمروا لي الكاز، يعمروا لي الماء، يعمروا لي. هذا ما كان. كثر خير العباد، كثر خير العشرة منا، ساعة ساعة يعاونوني. هادو بناتك؟ هادو بناتي. هذه سنة، هذه تقرا أولى متوسط، معدل تاعها 17. هذيك السنة الثالثة. الله يبارك. هذه تقرا الأولى، عندي هذه صغير. يقولوا لها ربي يشافيك بابا، قولوا له. ربي يشافيك، ربي يشافيك، قولي له ربي يشافيك. تحبي بابا؟ تحبيها؟ نعم. قول له بابا دير ال courage، قولي له بابا دير ال courage. ها نروح لشاف دايرة يقول لي، شاف دايرة يقول لي نهزك ان شاء الله ان شاء الله. نهزك. كاين ناس في قلوبهم رحمه كاين. بغيت نروح عند الوالي ما قدرتش، ما لقيت شكون يديني، ما لقيت شكون. معليش ولا هم. الحمد لله. الحمد لله ناكل غير الروز، عايش بالروز. الحمية تاعي هذا ما كان روز غالي، الماكلة تاع السيلياك غالية. الحمد لله. اي قناة وطنية برنامج دوار. اتفضل حبابك اعطينا. شوف شوف الله يبارك، شوف qualité HD. يا full HD مالك يا صاحبي. شوف ال qualité طاحت مع البرنامج HD وال qualité HD، كل شيء مريقل. التقنية تبدلت، كانت كمون هاك ما كانتش كمون هاك الحاج امو. نهضروا نيشان. شريف كانت عندها كاميرا حسبك انا مصورها تاع الحي. ياه هذه ماشي full HD، هذه جلبان HD. هذه لا بصح تبدلت ما تبدلت، هذه qualité، هذه تبدلت. شوف شوف الله يبارك. الزروقيه. وانا درك مانيش ندور على ال qualité HD وانت تطرطك كي المايس. نحوس على المضمون. اسمعني مليح، على المضمون المحتوى. هذا برنامج وهذا برنامج نتاع تهريج. هذاك سليم قال لك يظل عطيها غير التهريج هكا وانت فرحان هكا يتهرج. الحاج موا تقول التهريج ولا التهريج هذاك بلي يقضي صوالح الناس اللي ما على بالكش. بالتهريج كاين اللي عطاوه السكنة، بالتهريج كاين اللي دخلوا له الغاز، بالتهريج كاين اللي مسكين كان محروم، بالتهريج كاين اللي كان مودر ولا الوالدية. هذاك الحاج بليس يسموه مكتوب، لما هو كان غير سبه. الحاج موا الحاج صلي على النبي. والله لا بهذه الكاميرا، والله لا كي تدخل للدواوير الا الدعوة تتخلط، la police، les gendarmes، الغاشي. ياه مشي نعمه هذه. نعمه؟ نعمه لا نعمه مشي نعمه. ايوا انت ما يعجبك والو. انت على الشيطان يا صاحبي. هذا يجي برنامج الشايل يمكن ما جابش الكاميرا. ياه وكان ما هذاك ولا كل من هبه وذباره في داك الميكرو. السلام عليكم، واحد يتمشى لك من هاك، واحد حل فمه هكا كيضبع، يهضر غير اللي جا على طرف لسانه. اللي حما قرناه راه يدير حصة ويدير برنامج ويقول لك انا اعلامي. ما قالش اعلام. فنان. والفنان صوته مسموع غير من تاع البرلمان. وطنية برنامج دوار اللي التحقتوا بنا درك نفهمكم rapidement باش تفهموا الحكاية. حنا رانا في المنطقة اسمها حيرش، حيرش جاية في عين فكرون، يعني في عين فكرون كي تكونوا في عين فكرون الجهة الشمالية انتم نقولوا صح كمار الشرقية، الجهة الشرقية. هادو السكان راهم التسعينات هما عايشين هنا فوضاوي. اش غادي نقول لكم، ناس ما جابهاش الخير، ناس في وقت العشريه السوداء هربوا، وناس ما لقاوش لقاو هذا القنت هذا. وال problème c'est que راهو قديم، راهو من الاستعمار، هذا مو وقت الاستعمار. الناس سكنت وين غادي سكنوا هنايا صح. الحمد لله السلطات باشرت هذا دار دير مدوا، راهم بناو باطيمات، كاين اكثر من 500 ساكن ولا 600 ما على بالي. هادو الحصة تاعهم هما ساكن هنا، هما 370 بنادم، هذا 370 عائلة. من 370 دوكا ما قدوش يمدوا لهم كاع، اختاروا 200. ال 200 هادو شكون؟ الله اعلم. هما واش قال لك السكان؟ قال لك يا ودي معليش هنونا برك، على الاقل نشوفوا ال 200 هذه وين راحت. كي تروح ديك ال 200 ساعات تبقى 170، 170 بالك من ال 2080 ان شاء الله يعاود يزيدوا يسكنوا معاهم واحد اخرين، وتعاود تولي نفس الحكاية. كما اليوم جا سليم قال لك بالك يعاود يجي ولد جد ولدي يدير حصة هنا، ومع هذا تلقاه ميت، انا ميت، تلقى ولد هذا يعاود انا مازال ما سكناش. غادي نبقاو في نفس الحكاية. السلطات القرار الوحيد والجريء هو انكم تخرجوا السكان هذو من خطره واحدة، وهذيك البلاصة رازيها بالنابالم، هذه الا باش تتهنوا. واذا راكم خليتوهم ورقة رابحه في الانتخابات المحلية، هذه هضره واحدة اخرى. هذه لا ما تقولش ما نفوتيش، ال vote واحد على بالنا على تبون، بصح كي تفوتي على تبون لازم تفوتي على النواب، تفوتي على الاخر. هاو يفوتوا لك واحد بلا ما تفوتي، رئيس بلديه قادرين. لا هاي يلا كمل. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الرسالة تاعي نوجهها للسيد رئيس الجمهورية، يشوف عندنا ويشوف بعين الاعتبار رانا في غبينه اللي ماهيش تصور العقل طول. حنا نحوسوا دركا من السلطات هذو يعطيونا حقنا، الباطيمات تاعنا واجدين، صبرنا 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 فيها بركة بزاف علينا. دركا رانا هنا هكا تصب علينا شتا يعلم بنا الا الله، الا الله هذاك الفوقاني. راهم بالضاله وتقتل عليهم. هما راهم في السخانه وحنا ما عالم بنا الا ربي. صرات لنا اكثر من غزة وحنا في الجزائر رانا مستقلين. يعطيونا حقنا، هذا حقنا، يعطيو لنا حقنا. درك السكنات هذو ما لازمش باش يطولوا لنا. زيد تفوت لي انت شتا يجيني راس العام وتقول لي الشهر الجاي والشهر الجاي. السلطات كلها هضرنا معاهم. دركا حنا الصوت نتاعنا دركا كجمهور حي الحرش، الصوت نتاعنا يروح للسيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يعطينا حقنا. بصح كان وزير السكن، هو عبد المجيد تبون يخلي الروس يبقى يتبع لك انت يتفرج فينا، هو يتفرج فينا، هو يتفرج فينا. السلطات الكل وحنا عندها. بقى لنا امل واحد، بقى لنا امل واحد، وزير السكن ورئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يشوف عندنا رانا مغبونين، ما حناش يعني الحالة اللي ما لا يرثى لها. هذه ماهيش عبارة عن منازل، هذه منازل هشه، هذه عبارة عن مقبرة دفنا فيها ونحن أحياء، قادر في أي لحظة يتحيط على طفل صغير ولا. المهم نتمنى توصل الرسالة إلى السلطات المعنية. على كل حال هو قال مقبرة، أنا نقول لك عظم الله أجركم، راكم موتى. يسترك ربي، يسترك ربي يسترك وجهك خير من كل. ديروا روسية هنايا وكتبوا فيها ادعوا لنا بالرحمة. امين. الرحمة لا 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 ربي يرحمنا في الدنيا وفي الاخرة. امين يا ربي. يرحمنا. يعطيونا السكنات تاعنا برك، راهو ساكن بها برك سليم. très bien. بولحيه روح، بولحيه انت كنت السفير تاعنا اليوم. غليت طبخت. هيا واش راح نقول في الاخر؟ تحية الجزائر، تحية عمي تبون والسلطات والمسائل، يخافوا ربي فينا. هذا ما كان يخافوا ربي فينا وياخذونا حسبي الله ونعم الوكيل، نقولوها على جميع واحد ظالم وعلى جميع بصح السلطات نتاع دركا ان شاء الله ما تظلموناش وتعطيونا حقنا، وبارك الله فيكم من الفوق. هاي واحتراماتنا للجميع، واللي غلطنا معاه يسامحنا وخلاص. والعشريه السوداء وما ادراك العشريه السوداء. عاود رجعتني انت في العشريه. العشريه السوداء وما ادراك العشريه السوداء. كنا لابسين ديارنا ما نروحوش ليهم على المنطقة هذه. كنت تدافع على روحك ثاني. المنطقة دافعنا على الجزائر، وتحية الجزائر وتحية عمي تبون. الله يحفظك. اي ولادي، هيا صاحبي كيف كيف، كلمة طيبة كلمة طيبة. ما نهضرش، خلينا c'est bon ما قالتش. اطفال صغير، شوفوا يا جماعة الخير، احنا سكان حي الحرش رانا نشكروا بعمي سليم ونشكروا بكل خطوة اختها معنا ان شاء الله بالصوت تاع عمي سليم، يحيى عمي تبون ويحيى وزير السكن. لا كان سامع. على كل حال انا ندير تحية منا للامن. استنوا تحية الامن الوطني نتاع عين فكرون، تحية كبيرة لكم الامن الوطني. ها هشام قرع. المهم هو في الامن. نعم الرجل الاول تحية. قال لك الرجل الاول، تحية الرجل الاول تاع الامن هنا في عين فكرون، بارك الله فيكم. ونزيدوا ثاني تحية للدرك الوطني، ونزيدوا ثاني للسلطات اللي يحبوا يخدموا البلاد هذا ما كان. وزيدوا لهم كلمة، حنا سكنات حنا راه ما كانش، وزيد الشباب كل يضيع علينا الخدمة، راهي ما كانش خلاص الخدمة. حنا الاولوية تاعنا وكل شيء يوفروا لنا غير العمل، السكنة والسكنات والعمل. هيا ولادي، هيا طلعوا الفوق، سي روحوا منا، قولوا تبقاو على خير. مازال مازال طلعوا فوق، مازال تبعوني واش ما نقول قولوا. بعد حمل هي تبع، شوفوا الكاميرا. لا غير ما غير بعد، غير قولوا تبقاو، قولوا تبقاو على خير، تبقاو على خير يا وجوه الخير، يا وجوه الخير، يا اللي صار فيكم التير، يا اللي صار فيكم التير، وتخلطوا لكم les affaires، وتخلطوا لكم les affaires، ما عرفتوها، ما عرفتوها، من عند الوالي، من عند الوالي، ولا من عند المير، ولا من عند المير، ولا من عند الوزير، ولا من عند الوزير، ولا من عند بالخير. هيا برنامج دوار، نتلاقى بكم غدا في الاستوديو الساعة 6:30. 1 2 3 1 2 3 viva l'Algérie، viva l'Algérie. صحيتو.